السلام عليكم خواتاتي، مرحبا بكم في فيديو جديد على قناة علم الطيور للجميع مع اخوكم شرف. كيف ما شفتوا في الفيديو اللي قبل، قلت لكم غادي ندير البارتيه الثانيه وراني غادي نديرها على مرحله ديال التجهيز عند جميع الطيور كيف ما سميتهم انا، هما الفصول الاربع عند جميع الطيور. المهم كيف ما عرفتوا حنا دزنا عبر 3 ديال المراحل، والمرحله الثالثه انا باقي كنزيد نتطرق فيها وغادي نزيد نفصل فيها اللي هي مرحله التجهيز. غادي نهضر لكم بالتفصيل ونهضر على المراحل الاساسيه ديالها. كيف ما عرفتوا الفيديو اللي قبل كان جا طويل حيت قلت لكم فيه السبب الغياب وعاد بديت كنشرح. دابا هذا غادي يكون فيديو يكون قصير وغادي يكون في داكشي اساسي ومركز ان شاء الله. يلا الخوت خليكم معايا الا بغيتوا تعرفوا كيفاش تجهزوا الفراخ ديالكم كامله، اي فصيله كيف ما كانت باش تدخلوا انتاج وافر ان شاء الله. يلا الخوت خليكم معنا في الفيديو. يلا نبداو الفيديو ديالنا. ليتس جو. واش لا فامي، رجعنا لكم في فيديو جديد كيف ما العاده. هذا الفيديو هذا غادي تكون البارتيه الثانيه ديال التجهيز عن الطيور بصفه عامه كيف ما شفتوا في بدايه الفيديو. المهم كنتمنىكم تكونوا نتوما بخير وعلى خير، لا نتوما ولا الفريخات ديالكم. المهم الاخوان كيف ما ذكرنا قبل من هذا الفيديو هذا دازو 3 ديال الفصول اللي انا هما مراحل وانا سميتهم الفصول حيت اساسيه عند الفراخ، اللي هي مرحله غيار الريش ومرحله الراحه ومرحله التجهيز. وهذه المرحله ديال التجهيز هذا هو الفيديو الثاني ديالها ان شاء الله. المهم غيار الريش راه تقريبا كلشي خرج من غيار الريش. دابا الراحه راه الفراخ تقريبا راه كلهم ارتاحوا. دابا راه ما بقى لنا والو وندوزو مرحله ديال الانتاج. شنو خصنا نديرو كامل؟ خصنا نبداو في التجهيز ديال التزاوج عند جميع الطيور. كيفاش غادي نبداو هذا التجهيز هذا؟ خصك تبدا بواحد النظام غذائي اللي مزيان، لا بالنسبه للنتوى ولا بالنسبه للذكر. اي فصيله كيف ما كانت خصك تبدا لها بنظام غذائي محكم. هذه اول حاجه نتفقوا عليها، سواء كنتي عارفه واش ذكر ولا نتوى. اول حاجه عندك فرخ وعوال تجيب له نتوى او عوال تجيب له ذكر، تبدا معاه بنظام غذائي محكم ومتوازن باش ان شاء الله يكون الانتاج وافر. ثاني حاجه تفريق بين الجنس ديال الطيور بصفه عامه. كيفاش تعرف بين الذكر كيفاش تعرف بين النتوى، هذه ثاني حاجه اللي خصك تكون عارفها مزيان مزيان مزيان. وراني تطرقت للفيشر والكانال، هادو راني تطرقت ليهم التفصيل الممل كيف ما كيقول، راني شرحتهم في القناه. غنخلي لكم في الديسكريبشن او في صندوق الوصف. ومن بعد شنو كتجي مرحله ديال التعارف. المهم خلاصه القول في هذه المرحله ديال التعارف كان عندك القفز ديال السيباراسيون اللي كيتقسم على جوج. نخلي لكم التصويره ديالو. كدير الذكر هنا والنتوى هنا كتخليهم كيتعارفوا. كتبقى غادي بعد نهار على نهار، مره كتكون ما كاين حتى شي واحد كيشوف الاخر. من بعد كتبقى تحيد هذاك العازل وكتخليها الشبكه اللي بيناتهم، داك الفاصل اللي كيخليهم يشوفوا. من وراء حتى هذاك الفاصل اللي كتحيدو ما كتخلي حتى شي فاصل بيناتهم. من وراء هذا الذكر كيكون متعود على صوت الانثى والانثى كتكون متعوده على صوت الذكر، وهكا كتكون قمتي بواحد المرحله ديال التعارف اللي اساسيه ومهمه. فاش هذه المرحله ديال التعارف كتنفعك الاخوان؟ كتنفع تخصيب البيض. الا بغيتي تخصيب البيض يكون عندك 100% في جميع البيض اللي كتوضع الانثى، لازم عليك المرحله ديال التعارف واللي هي جزء من مرحله التجهيز. علاش؟ بزاف من الاخوان كيتشكاو من انا ما عنديش البيض مخصب. انت شديتي نتوى وشديتي الذكر على باب الله ورميتيهم في واحد القفز ولصقتي العش وسير ليها. في العش الاول البيض ما يخرجش كله مخصب، كاع الا خرجت وحده العش الثاني غتولي كتلعب على الموين حتى العش الثالث. وعلاش انت تضيع في هذيك النتوى 3 العشوشه وعاد تولي عندك واحد النسبه ديال العش كامل يكون عندك مبيض؟ هذه المرحله ديال التعارف بين الذكر والانثى عند الطيور حتى هي اساسيه في مرحله التجهيز، واللي كنأكد عليها اللي كيوقع فيها بزاف الناس عنده على اساس بلا راه عنده ذكر ونتوى كيستق عنده جوج ذكوره او جوج نتاو تا الجنس. المهم الجنس ديال الكناري وديال الفيشر راني شارحهم لكم بالتدقيق.
راه نخلي لكم في صندوق الوصف. وتا مرحله التعارف راني دايره من الفيديوهات القدام حتى هي نخليها، اللي بغى يزيد يفهمها مزيان يمشي يدخل لهذاك الفيديو راني شرحتها بطريقه مستعجله. شنو كتجي التطهير ثم التطهير لا من ناحيه القفز ولا من ناحيه الفرخ. من ناحيه القفز راه صايبت لكم واحد المعقم، راه غادي نخلي لكم في الديسكريبشن، كتشد القطعه هذه معقم يدوي كتبقى تغسل بها القفز غير ديك الفتره اللي غادي تدخل فيها التزاوج باش ما تسلط عليك القميله اللي هي الفاش. والتطهير ديال الفرخ كاينين جوج حوايج، كاين التطهير الداخلي والتطهير الخارجي. اجاكو ريح اشنو باغي دير؟ باغي تبوس ولا جاكو درويش مسكين. كيف ما قلت لكم مع الاخوان علاش كنت كنهضر على الفرق من ناحيه التطهير، كاين الداخلي والخارجي. بالنسبه للخارجي كتبقى ترش عليه واحد البرودوي ديال الفاش، غنخلي لكم الصوره ديالها هنا غنخلي لكم. وكاين عاوتاني التطهير الداخلي كاين اما بمواد كيماويه اولا مواد طبيعيه، وانا ديما كنستعمل الطبيعي، كنبغيش نمشي للكيماوي. الكيماوي من بعد كيولي عندك واحد الضرر على الفرخ، مبغيتش ندخل في ديك التفاصيل. بالنسبه للطبيعي سهله، اي مضاد حيوي كتطبقه بحالاش اولهم الحامض، ثانيهم البصله، ثالثهم الثومه، رابعهم الحار. اجاكو شنو هاهم شوف ورابعهم هو الحار، وخامسهم هو خل التفاح. كاين البلدي وكاين هذاك العادي. شنو خلينا نهضر كاين داك الخل التفاح البلدي وكاين هذاك الخل التفاح الكيماوي. ماشي مشكل الا ما لقيتيش البلدي خذ الكيماوي، ماشي مشكل. كتبقى تلعب بيناتهم في وسط المشربيه ديال الطائر، يعني كتخلط الحامض مع الثومه وتعطي عليهم، اولا الحامض والحار، اولا البصله والثومه وخل التفاح كديرهم في القرعه. يعني هادشي كامل يعني بلا ما نبقاو نكتب في الهضره راني دايرهم لكم. وقيلا هو رابع فيديو في القناه، التطهير ديال طيور الكناري هو التطهير ديال جميع الفراخ. وبالنسبه لهذا التطهير كيف ما قلت لكم كيركز عليه الكنار بزاف والحسون اللي هو بوقنين وسطيله والبوليق عنده وزاره السميات، هادو كيبغيوه بزاف. اما بالنسبه لهادو الفيشر اولا البادجي اللي هو البيروج اولا الكالوبسات اللي هما الكالوبسيس كيكون عندهم واحد المناعه قويه، يعني واخا الا كان الفرخ مريض من الداخل، يعني هذا التطهير كينفع في تطهير الطائر من الداخل، لا من ناحيه نزلات البرد اولا من جراثيم اللي كتكون ناتجه عن الاكل بصفه عامه. يعني الاكل يعني يقدر الفرخ طيح له شي حاجه في وسط القفز والقفز كاع ما مغسول يمشي ياكلها في ديك الساعه الجراثيم تدخل. يعني هادشي كامل كينتقل لك في البيض، وعليها بزاف الناس باش كيخرج لهم البيض ديال الفراخ كيخرج لهم الولد اما كيتختنق في وسط البيضه، يعني ما كتكونش عنده واحد المناعه، اولا كاع كان مريض وقسم البيضه حدير خلعني والله تخلعني صحاب لي طرات لي شي لعبه حدو كيدوز واحد 3 ايام صافي، باش كيدوز واحد 3 ايام كيموت. شنو اخر خصني نقول لكم اللي هي اساسيه بالنسبه للتطهير خاصه عند الكناري؟ بزاف الناس اللي كيتصاب ليهم الكنار بالنقطه السوداء، وراني تحدثت على هذا المرض. الا بغيتي تقاومو خصك تقوم بالعمليه ديال التطهير، هي اساسيه. خلاصه القول مرحله التجهيز هي اللي مرحله حاسمه واساسيه اللي كتخلي لك الانتاج ديالك وافر، واللي ما كتضيعش في البيض اللي كتنتجوا لك النتوه. كدوز عبر 4 ديال الاجزاء اللي في وسط هذه المرحله ولا اللي في وسط هذا الفصل، اللي هي التغذيه المتوازنه اللي هي تحديد الجنس عند الطيور سواء كانت انثى او ذكر، تحديد والتعارف بين ديك الذكر وديك النتوه اللي عرفتي، ومن وراها مرحله التطهير اللي هي على المستوى الخارجي وعلى المستوى الداخلي ديال الفرخ وعاد على المستوى ديال الكاج ديالو اللي هو القفز. يعني انا نكون في هذه اللحظه بسطت لكم واحد التبسيط اللي سهل وزوين. الا بغيتو تعرفوا النظام الغذائي ماشي مشكل نديروا ليه الفيديو ديالو خاص ان شاء الله، وجميع الفيديوهات اللي قلت لكم غنخلي لكم في الديسكريبشن او في صندوق الوصف. واي سؤال ولا اي اشكال سولوني، حد باقي ما بدينا في الانتاج حتى الانتاج ما بقى ليه والو ان شاء الله. دابا حنا شحال
في المنتصف ديال ديسمبر، يعني حنا في المنتصف شهر 12. تقدر تبدا في المنتصف ديال شهر واحد، يعني باقي لك شهر، يعني شهر بامكانك تجهز فيه الفريقات ديالك، ونقولوا حنا حتى شهر ونص حتى لبدايه شهر جوج. علاش لا؟ يلا الاخوان، كنتمنىكم هذا العام تنتجوا انتاج وفير باذن الله. يلا الخوت، كنتمنى تكونوا استفدتوا من هذا الفيديو، وكنتمنىكم تشتركوا في القناه وفعل زر الجرس ولايك، وسيروا زوروني في الصفحه ديال الانستغرام ان شاء الله باش نوصلوا لواحد في القريب العاجل يا الاخوان. يلا الخوت، تهلاو حتى الفيديو الجاي. اش انت اش يلا قول لهم سلام. يلا تهلاو الخوت حتى الفيديو الجاي.